بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا اخواني التلاميذ، مرحبا بكم معايا في هذه الحصة اللي غادي نشوف فيها اون اوتر ميثود ديال لا سويفي تمبوريل ديال رياكسيون شيميك. هاد لا ميثود هي لا تكنيك كوندكتيمتري. فعلاش كتعتمد هاد لا ميثود هادي؟ هاد لا ميثود قبل ما نشوف علاش كتعتمد، لان بطبيعة الحال غير من خلال التسمية كوندكتيمتري كتفكرنا في لا كونديكتونس وكذلك في لا كوندكتيفيتي. اذا خصنا نناقشوهم بعدا ونرجعوا نشوفوا الفكرة شنو هي. هذه شي حاجه نورمالمون خصكم تكونوا قريتوها العام اللي فات. كتكون عندنا اون سوليسيون اكوز، ياك شريطه ان يكونوا فيها دي زيون، ضروري يكونوا عندنا دي زيون لانهم سو سون دي اسبيس شيميك كي بورت دي شارج الكتريك. دونك عليهم غادي نهضروا. هنا كنستعملوا واحد لا سيلول دو ميزور. هاد لا سيلول كتكون من دو بلاك، سمحوا لي ما صمتش مقاد، المهم دو بلاك تيكونوا باراليل، تنستعملوهم بهذه الطريقه هذه. دونك لا بروميير بلاك هي هذه، لا دوزيام كتكون مقابله معها حتى هي بنفس الطريقه. كتكون مهم هاد لي دو بلاك تيكونوا ايدونتيك بطبيعه الحال، عندهم واحد لا سيرفاس اللي هي اس وبيناتهم واحد لا ديستانس اللي هي ال. هاد لي كوندور مهمين باش نناقشوهم بطبيعة الحال، مرتبطين بأسلاك وكذا. المهم تيكون بيناتهم واحد لا طونسيون اللي هي او، وبالتالي تيمر واحد لو كورون دانتونسيتي اللي كتكون هي اي. المهم هاد لي ميزور اللي كدير لينا هاد لا سيلول هادي من خلال معرفة يعني هاد لا طونسيون هادي وهاد لانتونسيتي ديال لو كورون، كنقدروا نحسبوا واحد لا غروندور اللي هي لا ريزيستانس. بطبيعة الحال كنعرفوا بان U égale R fois I. الوغ هاد لا سيلول هادي عندها واحد لا ريزيستانس اللي هي R. مزيان، بحال شي كونديكتور اوميك اللي كنتو كتعرفوا من قبل. دابا لانفيرس ديال هاد لا ريزيستانس بكل بساطه هي اللي غادي نسميوها لا كونديكتونس. الوغ 1 sur R غادي نسميوها G اللي هي لا كونديكتونس، واللي هي من خلال التعبير غتساوي لنا E ديفيزي بار U. احنا ما يهمناش دابا هذا نورمالمون ما نخدموش بها صراحه في التمارين، ولكن نبقاو عارفينها. طيب دونك من هنا تنتعرفوا على شنو هي لا كونديكتونس. لا كونديكتونس بالنسبه لليونيتي ديالها كتكون هي موانزا. موانزا غادي نعبروا عليها بسيمانس، الرمز ديالها هو اس ماجيسكول. مزيان، دابا حنا فاش كنديروا كناخذوا هاد لي ميزور هادو بطبيعه الحال كل ما غيرنا لا سيرفاس او لي ديمونسيون بشكل عام ديال هاد لي بلاك او لا ديستانس اللي بيناتهم كتغير لا فالور ديال الجي. وحنا كنتكلموا على نفس ليطا اللي كاين فيها لا سوليسيون، ماشي كنقولوا لا سوليسيون راه يعني تغير الوضع ديالها، يعني دارت لا رياكسيون وصلنا لواحد المرحله وبالتالي تغيرت الجي. لا، هذاك الموضوع هذاك نتقبلوه عادي. لا، حنا كنقولوا في نفس التجربه اذا غيرنا لي ديمونسيون ديال هاد لا سيلول هادي كتغير لا فالور ديال الجي. وملي كنديروا هادشي هذا كنلقاو بانه كاين واحد لا غولاسيون، يعني هاد الجي كتكون بروبورسيونيل على سيرفاس اس، يعني غتكتب على شكل واحد لو نومبر فوا اس، وكتكون انفيرسيمون بروبورسيونيل ا ال. بمعنى في الاخر كنلقاو بان الجي تكتب على شكل واحد لو نومبر هنا فوا اس سور ال. هذاك لو نومبر هو اللي غادي نرمزوا ليه بسيغما، واللي هو غادي نبقاو نسميوه من بعد لا كوندكتيفيتي. الوغ هذه لا كونديكتونس، هذه لا كوندكتيفيتي. مزيان، دونك نشوفوا بالنسبه لي زونيتي. جي قلنا كتكون بسيمنس اللي هي او موان 1. لا سيرفاس غادي نعتبروها بمتر او كاري، لا لونغور غتكون بالمتر، دونك متر او كاري على متر تبقى لنا بالمتر، دونك نقسموها الجهه الاخرى غتولي سيمنس بار متر. دونك لونيتي ديالها في لو سيستيم انترناسيونال هي سيمنس متر موان 1. الملاحظه اللي كاينه هو انه في هذه الحاله هذه اذا كانت لا فالور ديال الجي مرتبطه بلي ديمونسيون ديال هذوك لي بلاك ولا ديستانس بيناتهم اللي خدينا، لا فالور ديال هاد سيغما كتكون كونستونت. تنهضروا على نفس ليطا ديال لا سوليسيون. الا بدات لا سوليسيون كيتغير
كتغير هذاك التركيب ديالها، راه غتغير لا فالور ديال سيغما. هذاك موضوع اخر. لا حنا كنهضروا على في نفس ليطا ديال لا سوليسيون. هاد سيغما كتكون كونستانت. الوغ لهذا في لي زيكزارسيس ومن بعد غنبقاو نهتموا بسيغما اكثر. لهذا غنبقى نهضروا غير على لا كوندكتيفيتي وغنشوفوا التعبير ديالها الى اخره. ثم هاد لا كوندكتيفيتي اللي هي سيغما، فليكسبرسيون ديالها عندها علاقه بلي كونسونطراسيون ديال لي زيون اللي كاينين في لا سوليسيون هنايا، وكذلك بواحد لي كوفيسيون اللي كيتسماو كوندكتيفيتي مولير ايونيك. بالعربيه كتسمى الموصليه الموليه الايونيه، كنرمزوا لها بلاندا. الوغ سيغما شنو كتساوي ديال واحد لا سوليسيون في واحد ليطا معينه، يعني في واحد لانستون تي، كتساوي لاندا ديال هذاك الليون اللي كاين عندنا فوا لا كونسونطراسيون ديال هذاك الليون بلس لاندا ديال لوطخ ايون اللي كاين فوا لا كونسونطراسيون ديال هذاك الليون. وكلهم دوك لي كونسونطراسيون كناخذوهم في لو ميم انستون تي اللي كنهضروا عليه. هذوك لي لاندا تيكونوا دي كونستانت، فهم؟ دونك لاندا ديال واحد الليون اولا ديال لي زيون، المهم فوا لا كونسونطراسيون ديال هذوك لي زيون، واخا كتبتها باس في الاخر. المهم معناه كنديروا السيغما ديال تعابير من هذا النوع هذا بهذا الشكل. حنا غادي نشوفوا بطبيعه الحال في التفاصيل غادي نتكلموا عليها. كيبقاو لي زينيتي غادي نرجعوا نتكلم عليهم من بعد، لان فاش قلنا هذه غتكون في لو سيستيم انترناسيونال بالسيمانس متر موان 1، لا كونسونطراسيون كتكون مول لتر موان 1. الوغ في هذه الحاله خصني نكون عارف حتى هاد لاندا اش من يونيتي تيكونوا بها، لان لاندا كتعطاكم في لي دوني في لي زيكزارسيس، ولكن اليونيتي اللي كتعطاكم في هاد لاندا غالبا كيكون فيها مشكل. خصك تحل هذاك المشكل. ولاحظ باين غير من هنا في لا كونسونطراسيون كتكون بار لتر. لاحظ وجود الليتر هنايا، بينما هنا عندك المتر موان 1، دونك وجود المتر. اذا ديك الليتر نورمالمون خصها تحول للمتر كوب او لا شي حاجه هكذا. المهم انت خصك تنتبه، وهذا الشيء غيجي في نقاش من خلال الفقرات اللي غنطرق لهم بعد قليل ان شاء الله. دونك هذا كان غير واحد التذكير خفيف، غادي نشوفوا كيفاش نتصرفوا في هذه الحاله هذه. الوغ نشوفوا المعطيات اللي غادي نهضروا عليها مزيان. Donc هنا قالك on se propose d'étudier par conductimétrie la cinétique de l'hydrolyse du 2-chloro-2-méthylpropane qui est noté RCl. Donc هاد RCl غادي يدير واحد الرياكسيون مع H2O، حنا غادي نشوفوها، وغادي نلاحظوا بان عندنا لا بارتيسيباسيون دي زيون في هاد لا رياكسيون هادي. سواء غادي يكونوا مثلا بشكل عام سواء تيكونوا لي زيون مع لي رياكتيف اولا تيكونوا مع لي برودوي اولا تيكونوا كاينين هنا وهنا. المهم فين ما تشوف عندك ليكزيستونس دي زيون الوغ ممكن نديروا لو سويفي بار لا تكنيك كوندكتيمتري. طيب le mélange réactionnel initial est réalisé en versant une quantité de matière initiale اللي هي 9,1 fois 10 puissance moins 3 mol de 2-chloro-2-méthylpropane اللي حنا غادي نرمزوا ليه ب RCl dans un mélange eau-acétone. Le volume total de la solution dans le bécher est V égale à 50 ml. L'eau présente est en très large excès. Donc l'eau en excès. Réaction qui a lieu, ou la réaction qui a lieu au cours de la transformation étudiée a pour équation RCl plus 2H2O qui est un ROH plus H3O plus Cl-. La première question, pourquoi peut-on effectuer un suivi conductimétrique de cette transformation? Alors la réponse est chez les قلت قبيله، يعني à cause de la participation des ions dans l'équation. Donc هذا هو السبب علاش غادي نقدروا نديروا هذا السويفي conductimétrique. ثم هنا قالك on plonge dans le bécher contenant le mélange eau-acétone une cellule conductimétrique préalablement étalonnée. المهم هاد لا سيلول يعني غتكون مغسوله ومنظفه باش نقدروا نستعملوها على كل باش ما تاثرش زعما على داك التركيب. On déclenche le chronomètre à l'instant où on ajoute le 2-chloro-2-méthylpropane RCl dans le mélange et on mesure la conductivité sigma de la solution à différentes dates. Alors غادي نركزوا على سيغما كيف ما قلت لكم باش ما نبقاوش
نشوفوا هذيك لا سيلول شحال لا سيرفاس اللي خدينا في لي بلاك ديالها، لا ديستانس بيناتهم. سيغما ما كتبقاش عندها علاقه دابا بلي ديمونسيون ديال لا سيلول. لي فارياسيون ديال سيغما عندهم دابا علاقه بلي فارياسيون ديال هذيك لا كومبوزيسيون ديال لا سوليسيون، صافي ديال التركيب ديال داك المحلول. الوغ دونك في لانستون تي زيرو اون ديكلونش لو كرونومتر. في ديك اللحظه نيت دخلنا هاد ار سي ال وغادي تبدا لا رياكسيون مع اش 2 او. الوغ في لانستون تي ايكال زيرو ما كانوش عندنا لي زيون في لا سوليسيون، دونك لا فالور ديال سيغما كانت ايكال زيرو. كاينين دوطخ اكزرسيس كتكون سيغما في ليطا انيسيال كتبدا بون فالور اللي كتكون محدده هنايا، يعني كتكون نون نول. بغيت نقصد زعما فهم، يعني خصك ترد البال. المهم الانستون تي ايكال 200 سكوند كتصبح لا فالور ديال سيغما هي هادي وحنا غاديين. وهنا بطبيعه الحال ندير واحد لا غومارك بانه في هاد لي زانستون اللي عندي هنايا راه اصبحت سيغما كونستانت، لان المهم يلا نحتاجو نناقشوا. يلا دونك في لا دوزيام كيسيون قالك دريسي لو طابلو ديسكريبتيف دو لا رياكسيون اسيديي. واخا دونك خصنا نكتبوها في جهه اخرى ونديرو لو طابلو ديسكريبتيف. دونك عندنا ار سي ال، بلاتي نكحس شويه هنا، ار سي ال بلس 2 اش 2 او كيعطينا هنا ار او اش بلس اش 3 بلس سي ال موان. بلس سي ال موان. دونك في هذا لو طابلو donc l'avancement de la réaction, donc 0 x final. Donc les instants on a t0 t final. هذا on excès. ثم هنايا هنا يعطونا هذيك ان انيسيال ديال هذا، هنا 0 ثم هنا ان انيسيال موان اكس كتلاحظوا لي كوفيسيون كامل ما كاينش مشكل، ثم ان انيسيال موان اكس فينال بطبيعة الحال انت في الامتحان ديالك كتب هذوك لي فراز هنايا وهنا زيد واحد هكذا وكتب لي كونتيتي دو ماتيير اون مول، صافي باش تكون الامور ديالك مضبوطه. رقم 3 donner l'expression de la conductivité sigma de la solution à la date t en fonction de l'avancement x de la réaction, du volume V de la solution et des conductivités molaires ioniques des ions oxonium et chlorure. Donc نعطيو التعبير ديال سيغما. Donc سيغما هي la conductivité de la solution، قلنا كتكون هي لا سوم ديال تعابير من هذا النوع لاندا ديال واحد ليون فوا الكونسونطراسيون ديال داك ليون. غادي نكون شويه اكثر دقه في الهضره وفي التفاصيل، لان هذا الشيء غنستعملوه في يعني في دي ريلاسيون اللي هما طومبوريل، يعني علاقات اللي هما زمنيه. دونك خصنا ننتبهوا لواحد المساله، سيغما سي اون فونكسيون، هذه ماشي شي حاجه اللي هي كونستانت وكتغير اون فونكسيون دو طون. الوغ سي اون فونكسيون دو طون، هذه خصني نعرف شنو كنكتب. ملي نكتب سيغما راه سيغما اون فونكسيون دو طون، يعني في واحد لانستون تي كتساوي لاندا ديال ليون اش 3 او بلس فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس. وها علاش قلت لكم غنهضر على لو طون. لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس في هذيك لانستون تي اللي كنتكلم عليها بلس لاندا ديال لوتر ايون اللي كاين اللي هو سي ال موان فوا لا كونسونطراسيون دو سي ال موان في لو ميم انستون تي. اذا ضروري كنشير لهذيك تي باش نعرف راسي شنو كندير، لان كاين سيغما زيرو اللي هي سيغما في لانستون تي زيرو، وكاين الا كان هذا ليكزومبل اللي كنناقشوه دابا ساهل لان في لانستون تي زيرو كانت سيغما كتساوي زيرو، في دوطخ اكزومبل كاين مشاكل، اذا خصك ترد البال. المهم انت فاش كتعبر على سيغما هنا عاوتاني واحد المساله مهمه بزاف، كتشوف ليا
توت لي زيون اللي كاينين في لا سوليسيون بما فيهم هادوك اللي واخا ما مكتوبينش في لا رياكسيون. تخيل معايا مثلا كون نستعملوا ليدروكسيد دو الصوديوم مثلا اللي هو HO- Na+ مثلا. تخيل ان HO- دخلات عندك في لا رياكسيون مكتوبه مثلا HO- انت غتخدم بها، ولكن Na+ كيبقى سبيكتاتور. هذاك Na+ رغم انه غادي يبقى سبيكتاتور بحكم انه سي ان نيون حتى هو، ضروري خصك دير هكذا بلوس لاندا دو Na+ فوا لا كونسونطراسيون دو Na+ في الانستون تي. وهنا لا كونسونطراسيون ديال Na+ في الانستون تي عاد غتقول بما ان Na+ ما كيتفاعلش الوغ لا كونسونطراسيون ديالو كتبقى كونستانت. المهم هذه تبقى تفاسير ديال البال، ولكن انا بحكم تنعطيك دابا الدرس كنعطيك كاع الافكار اللي كتحتاج معاهم وتنبهك انت كل تمرين كتشوف ديك الساعه الوضعيه اللي فيه. حنا دابا ما عندناش هذه المساله هذه. مازال ما ساليناش. هما قال لك اون فونكسيون ديال لو فوليوم في وكذلك اكس اللي هو لافونسمون دو لا رياكسيون. بطبيعه الحال دابري لو طابلو le tableau descriptif غادي نشوفوا بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال هذه وهذه. لا كونسونطراسيون ديال H3O+ فواحد لانستون تي كتساوي نورمالمون هنايا راه كنشوف لا كونتيتي دو ماتيير ديال H3O+ هي هذه. عفوا ما نمشيش لاكس فينال، نمشي في هنايا. لا كونتيتي دو ماتيير ديال H3O+ هي x et x كتساوي لا كونسونطراسيون ديال H3O+ فوا لو فوليوم. alors la concentration كتساوي لنا x divisé par v. نفس الشيء بالنسبه للسي ال-. alors la concentration du Cl- حتى هي كتساوي x divisé par le volume v. donc غادي نعوضوهم هنا. alors كتصبح لنا سيغما à l'instant t égale lambda H3O+ fois x sur v plus lambda de Cl- fois x sur v. كنقدروا نعملوا بديك x sur v كتجينا سيغما à l'instant t égale lambda de H3O+ plus lambda de Cl- entre parenthèses fois x sur v. في هذه الحاله جانا واحد التعبير اللي هو بسيط. كاين حالات اخرين كيجي التعبير فيه شويه ديال التعقيد. المهم هذا تيبقى في لي زيكزارسيس ان شاء الله خصنا نطرقوا لهم. طيب جاوبنا دابا على هاد لا كيسيون نيميرو 3. نيميرو 4 montrer que sigma t يعني sigma à l'instant t égale à sigma final fois x sur n initial. ان انيسيال انا نشرحوا علاش داروها. نورمالمون هنا خصها تكون على اكس فينال، و اكس فينال انا اللي سميتها اكس فينال هي اكس ماكس، لان من خلال هاد لي دوني هادو كنلاحظوا بان لا ترانسفورماسيون اي توتال. مفهوم؟ لان غتوقف و ديك اكس فينال غتوصل لاكس ماكس. واخا بلاتي ما غتبانش لنا لا فالور ديال سيغما في الحقيقه، غتبان لينا من هاد لو طابلو هذا، ولكن بعدا نهضروا عليه حتى غادي نعمروا هاد الشيء هذا. المهم هذاك موضوع اخر ما عليناش. دونك حنا غادي نخدموا على اساس ان لا رياكسيون غتكون توتال. دونك اكس فينال هي اكس ماكس، غادي نمشيو لهاد الاساس. دونك نمشيو نجاوبوا على هذا. الوغ خصني نلقى سيغما ان انستون تي اون فونكسيون دو سيغما فينال. الوغ باش نخدم اون فونكسيون دو سيغما فينال خصني نبدا من هنا، وداكشي اللي اكدت لكم على لانستون تي. هنا اكس راه اكس دو تي، اكس في لانستون تي. الوغ الا بغينا سيغما فينال غادي نقولوا ا لانستون تي ايغالا تي فينال. دونك ا تي ايغالا تي فينال. هاد لا غولاسيون غتصبح سيغما ا لانستون تي فينال هي سيغما فينال ايغالا لامدا دو H3O بلس لامدا دو Cl- فوا x à l'instant t final غتكون هي x final اللي هي في الحاله ديال لا رياكسيون توتال غتكون x max، و x max لان عندنا ان سول رياكتيف ليميتون اللي هو داك RCl. الوغ x max غتساوي لنا n انيسيال ديالو. الوغ غتساوي n انيسيال sur v car x final
في هذه الحالة إيكالا إكس ماكس إيكالا إن إنيسيال. ألوغ مني لقينا دابا هاد العلاقة ولقينا هادي، كنستعملو ديك التقنية راه استعملناها في حصة ماضية ديال أنني ندير لا ديفيزيون مومبر باغ مومبر. دونك اون ديفيز هاد لا غولاسيون هادي على هادي، دونك سيغما دو تي سور سيغما فينال est égal à lambda h3 plus lambda cl moins fois x de t sur v divisé par lambda h3 plus lambda de cl moins fois n initial sur v. donc كنختزلو هادي مع هادي، هادي مع هادي، كتبقى لنا x à l'instant t sur n initial، وغادي نضربو هادي في الطرف الآخر. alors sigma à l'instant t est égal à sigma final fois x de t sur n initial. واخا نرجعو نشوفو كيفاش غادي نستغلو دابا هاد لا غولاسيون هادي. بطبيعة الحال فاش كنقولو الهدف ديالنا هو نديرو لي سويفي طومبوريل باغ هاد لا ميثود هادي، معناه خصني نكون قادر في كل لحظة نحسب لافونسمون دو لا رياكسيون، يعني نحسب x، وكذلك خصني نكون قادر نحسب تي ان دومي. الوغ بهاد لا غولاسيون اللي لقينا دابا، بحكم ان عندي هاد لي دوني فيهم لي فالور دو سيغما، ومن خلال كذلك هاد لا غولاسيون هادي غادي نقدر نستنتج لي فالور دو اكس اشاك انستون تي بغيت، وهادشي اللي غيطلبوا مني في هاد الطابلو هذا. وكذلك فاش غادي نجي نحسب تي ان دومي تي غنقدر ندير زعما نستغل نفس العلاقه. واخا حنا دابا نبدلو واحد القضيه، ولكن غادي نناقش معكم بلاتي اللي بدلوه هو انهم ما عطاوناش لا كورب فيها سيغما. واخا ما عطاوهاشنا غادي نرسم ونناقش معكم لو كانت عندنا حنا. المهم دونك هنايا قال كومبليتي لو طابلو سي ديسو. دونك خصنا نحسبوا لي فالور دو اكس، انتبهوا معايا لي زونيتي اون ميليمول دون شاك انستون، ونحطوا لي فالور هنايا. من بعد قالك les résultats obtenus permettent de tracer la courbe d'évolution de l'avancement x de la réaction en fonction du temps. وغادي نحصلوا على هاد لا كورب هادي. ثم غادي تجي لا كيستيون ديال déterminer la vitesse volumique de réaction à l'instant t égale à 1000 secondes. هنا راه غيكون سؤال عادي لان ديجا عندك x ما عندكش سيغما. وفي لا 5e كيستيون قالك déterminer graphiquement le temps de demi réaction t1 demi. ولكن رغم الاسئله هنا عاديين غادي نناقشهم معكم الا كان عندي لا كورب فيه لي فارياسيون دو سيغما اون فونكسيون دو طون. خصنا دابا نبداو نديرو لي كالكول باش نعمرو هاد لو طابلو. باش نحسب اكس خصني نضرب هادشي في الطرف الاخر، غتولي عندي اكس من ديك لا غولاسيون اكس في لانستون تي كتساوي ان انيسيال سور سيغما فينال، ان انيسيال سور سيغما فينال فوا سيغما دو تي. دابا فاش خصني نحسب، خصني نشوف هادي راها سيت اون كونستانت، نشوفها شحال كتساوي، وكل مره نبقى نضرب في سيغما ونعطي النتيجه. فهم؟ واخا بالنسبه لي زونيتي دونك ان انيسيال عندنا 10 موان 3 مول، يعني هي الميليمول، هذه كامله هي الميليمول، بمعنى 9.1 ميليمول. باش هذه تخرج لي بالميليمول كيف ما بغاو، يعني غادي ندير 9.1 divisé par sigma final اللي هي 1,955. واخا نستعمل لا كالكولاتريس ونبداو الحساب. واخا مزيان. دونك بطبيعة الحال في لانستون تي ايكال زيرو غتعطينا زيرو، هنا نضربو فوا زيرو هادي. الوغ غادي نديرو 9.1 divisé par 1,955 هادي كتساوي multiplié par 0,489. دونك كتعطينا هاد لا فالور هادي. غادي نكتبو 3 شيفر
ابخي لا فيرغول بحال هكذا. دونك غتجينا هي 2,276. واخا نرجع غير لهنا، تعاودت من الاول، يلا ماشي مشكل. دونك 9.1. المهم على كل حال عرفتوا واش غادي نديرو؟ واحد المساله باش ما نضيعوش الوقت، لان لو طابلو ديجا مرسوم. شفتوا الطريقه دابا الحساب عادي. دونك كتبنا هاد لا فورمول، كتشوف هاد لا كونتيتي ديما غتبقى، غير كل مره غتبقى تبدل لا فالور ديال سيغما دو تي. حنا ماشي في امتحان دابا باش ضروري نعمرو هادشي، وكذلك ماشي حنا غادي نرسمو لا كورب باش نكونوا محتاجين هاد لي فالور. الوغ بلا ما نضيع الوقت، المهم بهاد الطريقه غادي نبداو نحسبو. وهنا خصها تخرج ليك 9.1 اللي هي اكس ماكس، اللي هي ان انيسيال بكل بساطه. صافي، هي لاحظ راسها في لا كورب راه عندهم نفس القضيه. دونك لاحظ لا فالور ماكسيمال هي 9.1 تقريبا. مزيان، المهم دونك هذيك لو ريزولتا مكناتهم اننا نرسمو. طرحوا لينا السؤال ديال لا فيتاس فوليميك في هاد لانستون تي ايكال 1000 سكوند. الوغ باش نحسب لا فيتاس فوليميك في هاديك لانستون تي ايكال 1000 سكوند كتساوي 1 سور في توتال اللي هي سموه في فوا دي دو اكس سور دي تي في هاديك لانستون تي ايكال 1000 سكوند، واللي حنا غادي نحسبوها بدلتا اكس سور دلتا تي. الوغ هي 1 سور في فوا دلتا اكس سور دلتا تي. بشكل عادي جدا غتجينا هي دونك في لانستون نسميها تي بريم باش نبقى نختصر. لو فوليوم توتال هو 50 مليلتر، دونك لو بشر فيه هاد لو فوليوم دونك 50 مليلتر، دونك فوا 10 بويسونس موان 3 باش حولناها للتر. دلتا اكس سور دلتا تي ديجا تكلمنا على هادشي، غادي ناخدو دو بوين يكون لي كوردوني ديالهم واضحين ونخدمو عليهم. واخا نشوف مزيان، بعدا غادي ناخدو هذاك لو بوين ديال هذا هنا. هذا لابسيس راه واضح هو 1000 سكوند، ولكن لوغدوني ما واضحش ليا مزيان. الوغ ملي غناخد هذاك لوغدوني بحكم هذا راه ديال اكس، لاحظ معايا غادي ناخد هذاك لوغدوني من هنا من لو طابلو نيت، وعاد من بعد نقلب على ان اوتر بوين حتى هو يكون واضح. تنشوف ربما نشوفوا هذا لو بوين هنا، تنساليو نجيو نشوفوا هذا. وباش ناخذوا هذاك من الطابلو خصنا نكونوا حاسبين. انا غنرجع نعاود نحسب. دونك هنا غادي نضربو في هذه. الوغ 9.1 ماشي هذه ملتيبليي بار 1,661 divisé par 1,955. alors كتعطينا هاد لا فالور هادي. دونك هاديك لا فالور هي لوردوني ولكن ملتيبليي بار 10 بويسونس موان 3. دونك 7,73 نكتب غير هكذا مثلا فوا 10 بويسونس موان 3 موان. لاحظ دونك خدينا هاد لو بوين نديرو هاد لي دو كولور. سمحوا لي وقيلا هادشي يبان لكم تضيع الوقت ولكن ضروري نوضح. دونك خدينا هاد لو بوين درنا لوردوني ديالو غادي نقصو منو لوردوني ديال نوتر بوين. شي حاجه تكون واضحه مزيان. نحاول نكبر شويه الصوره. دونك كتلاحظوا هنا حتى شي حاجه مضبوطه. نشوفوا هاد لو بوين هذا تقريبا يعطينا شي حاجه. يلا دونك هنا في لابسيس كتجينا هادي وحنا عندنا هنا كل ديفيزيون كتعطينا 100. الوغ هنا غتكون 1200. دونك ها هي عندنا 1200 لكن لوردوني هنايا عندي 3 ديال لي بتيت ديفيزيون كل وحده كتساوي 0.2 لان من هنا لهنا مقسمينها غير على 5. سي 1 2 3 4 5 فعلا. الوغ كل وحده كتعطينا 0.2 دونك غتولي 8.6 لان عندي 3 صغار.
دونك 8,6 فوا هادي. الوغ موان 8,6 فوا 10 بويسونس موان 3. لاحظوا واخا درت لوردوني ديال هاد لو بوان موان هذا اللي هنا، ما درتش ديك اللي ادغوات موان اغوش، ولكن يكفي غير لتحت نراعي نفس الترتيب وصافي. هادشي اللي كاين باش ما يكونش عندك غلط. الوغ غادي ندير دابا مقسوم على 1000 موان 1200 ديفيزي باغ 1000 موان 1200. نحسب ونشوف النتيجة اللي غادي تعطيني. لاحظ غادي نعمل بهاد 10 بويسونس موان 3 وغتختزل مع هادي. غتبقى لينا القضية التالية. شوف واخا دونك غنديرو 7,73 موان 8,6 هادي ديفيزي باغ موان 200. ندير غير 200 ياك ديك الموان غادي نحيدها، وهادي براسها ديفيزي باغ 50. الوغ كتجينا 8,7 فوا 10 بويسونس. وغادي نكتب نكتب غير بهاد اللون نيت. الوغ في فهاد لانستون هادي ايكالا 8,7 فوا 10 بويسونس موان. الوغ عندي 1 2 3 4 5 بويسونس موان 5. واجو دابا نشوفو لونيتي اللي عندنا الفوق. هادشي كان بالميلي مول، ولكن خدينا 10 بويسونس موان 3 صبح بالمول. الوغ عندي مول ياك بار بلا ما ندير هكذا، ندير فوا ندير لها موان زان. هنايا تي كانت بالسكوند ولو فوليوم حولناه للتر. الوغ فوا لتر موان زان فوا سكوند موان زان، وهكذا تنكونوا حسبنا. هاد الحساب كامل ماشي هو الغرض ديالي، حنا دابا غير نجاوبوا على السؤال وتنديروا تذكير بطريقه وداكشي. ولكن الهدف ديالي هو نناقشوا الا كانت عندنا هاد لاكور فيها سيغما، كيفاش غادي نعبروا على هاد لا فيتاس فوليوميك، وكذلك كيفاش نحسبوا تي ان دومي. فهم المهم نكملوا بعدا هادي. قالك ديتيرميني غرافيكمون لو طون دو دومي رياكسيون تي ان دومي. ديجا عندي هنا لاكور فيها اكس، وحنا في لو كور قرينا ديك القضيه عندها علاقه بلافونسمون باكس، وقلنا اكس ا لانستون تي ان دومي ايكالا اكس ماكس سور 2. دونك اكس ماكس كنحددها غرافيكمون. اكس ماكس سور 2 بحال دابا عندي 9.1 غتجينا هي 4 بلاتي 4.55 تقريبا 4.5 تقريبا غتجي هنا دونك غتجينا 400 سكوند تقريبا لا فالور دو تي ان دومي. دونك تي ان دومي ايكالا 400 سكوند. ولكن انا ماشي الطريقه اللي بغيت نناقش في الحاله الاخرى كيف ما قلت لكم. يلاه نجيو نشوفوا ليكسبرسيون ديال لا فيتاس فوليوميك هي الاولى. بعدا وصلنا لهاد العلاقه هذه. بغينا دابا ليكسبرسيون ديال لا فيتاس فوليوميك اون فونكسيون دو سيغما. واخا ندوزو للصفحه الاخرى. واخا on a la vitesse volumique égale à 1 sur le volume total fois d de x sur dt avec x لقيناها كتساوي n initial اللي هي x final أو x max sur sigma final fois sigma de t. هذه x à l'instant t. الوغ باش نعطي لا فيتاس فوليميك اون فونكسيون دو سيغما خصني نحسب لا ديريفي ديال اكس اللي هي لا ديريفي ديال التعبير هذا. سي ان كونفيسيون اللي هو كونستون. الوغ في لا ديريفي دو اكس دونك دي دو اكس سور دي تي هي لا ديريفي ديال هادشي كامل، وهادشي كامل شرحناه سابقا لان عندي لا ملتيبليكاسيون هنايا. هذه كونستونت غادي نخرجها ان انيسيال سور سيغما فينال فوا دي دو سيغما سور دي تي. وغادي نمشي نعوض دو كتصبح عندي لا فيتاس فوليميك هي 1 سور لو فوليوم توتال فوا هادشي هذا. دونك كتصبح ان انيسيال
sur le volume total fois sigma final fois d de sigma sur dt. وفي هذه الحالة هذه إلا كانت عندك لا كورب فيها لي فارياسيون دو سيغما اون فونكسيون دو طون، سواء لا كورب تكون هكذا ولا بشي شكل، المهم على حسب ليكزرسيس. في هذه الحالة إلا قالوا لك كالكولي لا فيتاس فوليميك في واحد لانستون تي بريم، راه كتطبق داكشي اللي كتعرف. هاد الكوفيسيون راك تتعوض داكشي اللي عندك ياك، وهاد دي دو سيغما سور دي تي كتحولها على شكل دلتا دو سيغما سور دلتا تي، وكتمشي تقلب على لا طونجونت لا كورب في هذيك لانستون اللي طلبولك. الا كان تي زيرو كتقلب على لا طونجونت اللي هنا، الا كانت تي بريم هي هذه مثلا كتقلب على لا طونجونت اللي كتكون عندك في هذا لو بوين هذا، وكتاخذ منه دو بوين الى اخره. راه ديجا كنعرفوا داكشي. يبقى الانتباه لي زونيتي اللي كتخدم عليهم اللي كاينين هنا صافي حتى بالنسبه لهنا. المهم هذا فيما يخص ليكسبرسيون ديال لا فيتاس فوليميك. الا كانت عندي لا كورب كذلك ديال هاد سيغما وطلبوا مني نلقى تي ان دومي غرافيكمون، خاصني نبين هاد لا غولاسيون هادي. يعني حنا كنعرفوا بان اكس ان انستون تي ان دومي ايكال اكس ماكس او لا اكس فينال سور 2، ولكن بالنسبه لسيغما خصك تبينها. دونك باش نبينوها غادي نديرو بحال اللي درنا في الحصص الماضيه، غادي نستغلوا هاد لا غولاسيون هادي هاد لا غولاسيون غادي نطبقوها في جوج العلاقات اولا في جوج اللحظات عفوا، دون دوز انستون، في لانستون تي ان دومي وكذلك في لانستون تي فينال. ا تي ايكال تي ان دومي عندنا x à l'instant t ان دومي من خلال هذيك لا غولاسيون كتساوي n initial sur sigma final fois sigma à l'instant t ان دومي. وهنا حيت عندي داخل هذيك سيغما فينال دونك خصني نمشي نطبقها على انستون تي فينال. بلاتي لا ماشي هكذاك لحد ديجا عوضنا هذه. المهم دونك يكفي دابا غير هذه نعوضها، هي اكس ماكس سور 2 حتى واخا حتى الاخر غنحتاجو نرجعو لهذيك. يلا دونك غادي نعوض هذه بهذا التعبير. دونك غتولي عندي اكس ماكس سور 2 égale à n initial sur sigma final fois sigma à l'instant t1 demi. n initial هي x max فهم، غنختزلوها ونضرب هذه هنايا فقط. دونك سيغما فينال سور 2 حيت ديجا طبقنا هذيك لا غولاسيون في الانستون تي فينال هي باش بانت لنا سيغما فينال، كتبقى لنا هكذا. الوغ سيغما à l'instant t1 demi كتساوي سيغما فينال اولا سيغما ماكس لان راها ماكسيمال بالحقيقه سور 2. وبالتالي هنا كتعطيني الحق دابا نمشي لهذيك لا كورب ديال سيغما ونقلب على فالور ماكسيمال هي هذه هكذا، ندير لا بروجيكسيون ونقلب على النصف ديالها ثم ندير لا بروجيكسيون باش نلقى لا فالور ديال تي ان دومي. دونك هذا الشيء اللي كاين فيما يخص لا كوندكتيفيتي. بطبيعه الحال كاينين دي زيكزارسيس اللي فيهم ما يدار، يعني فيهم خدمه نيت غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله من بعد. تنقول لكم هكا غير باش تفهموا بان هذا الشيء اللي شفناه راه بسيط بزاف ديال سيغما، يعني هذا الشيء شي حاجه اللي خاص كلشي يعرفها. اما حاجات اخرين خصك تخدم عليهم اكزرسي اولا بزاف ديال لي زيكزارسيس في الحقيقه باش تضبطهم مزيان ان شاء الله وما يكونش عندك فيهم مشكل. اذا نلتقيو في فيديو مقبل ان شاء الله. اعانكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.